يا أخبث الأدعياء، يا قاتل الأبرياء، يا سالب العقل ما أقبحت في قلبي، يا ذا الذي ضوت الإجرام عنك مروية، مصيبة أزلية، أنت الذي بنيت بطفلة مكية، والخلق في حكمك حقوقهم منسية، ثم يقال للأنام شريعة إلهية، ألا تخجل من هذا؟ يا أين الأخلاق العالية؟ أفعالك دامية، أخي أنصت لقولي، ألقى أذانا صاغية، كيف تكون مؤمنا؟ كيف تكون راضية عمن عشى مجرما سارقا للغير غازيا؟ من كان في بيته ملك يمين جنسية؟ أهذه إنسانية؟ أصحابه نالوا من سنة همجية، هم الذين دنسوا أرض الأجداد النقية. لن أنسى من ذبح وجدتي المسبية، هيا نفضح كذبة، هيا ننتقد داعية، حياته خرافية. صلعوا.